مساء النور حبيبات قلبي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح، ان شاء الله كامل تكونوا en bonne santé. مرحبا بكم في قناتي كما عودتكم le monde de Mister et Missis. واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح، ان شاء الله كامل يكونوا احوالكم املاح باذن الله. اليوم جيتكم بروتين بزاف شباب، روتين متنوع. راني نحاول على قدر المستطاع انه ما نطولش عليكم الغيبه. نحاول نحفزكم ان شاء الله باذن الله رمضان وهذه هي. واليوم البنات فيديو بزاف شابه، قعدوا معايا la fin تاع la vidéo، ما تزابيو لا هاك لا هاك. المهم هنايا البنات جيتكم مع تحضيرات رمضان et tout. واليوم نشارك معكم القضيان ديالي. قضيت هكذا شوية الايامات اللي قعدوا قبل رمضان، وتاني عفايس نخبيهم ان شاء الله باذن الله رمضان، قلت يعني نقص شوية. sinon هنايا كنا صورت لكم لقطات كي كنا رحنا في الليل كامل عند الواحه، واحد ال supérette جاية كبيرة grande surface جاي. حبيت اللي حبوا يعني مهتمين وحبوا يروحوا له، des prix ديالو يعني ملاح raisonnables، يعني راه جاي في رويبه، طريق تاع رويبه، يعني منها اللي تكونوا رايحين لعين طايه تصيبوه يعني juste à côté هكا في الطريق، راه باين جاي une grande surface، جاي l'étage التحتاني والفوقاني جاي كامل الزجاج بزاف شباب. راني صورت لكم في البداية تاع la vidéo. Sinon هنا في الليل كنت دخلت للدار جوايه بالك 10:30 ولا voilà. هنايا كنت قضيت وصورت لكم لقطات برك. Sinon هنايا كنت دخلت للدار وقلت يعني نصور لكم parce que نحب البنات كي نقضي et tout نفرز الحالة، كل حاجة يعني نحطها في بلاصتها هكذا كي نوض الصباح، ولا surtout كي ما نقضيش بكري في الليل et tout، ماذا بيا الصباح كي نوض ما نصيبش هاد les sachets ونصيب كل حاجة في بلاصتها. Sinon دوكا راح نشارك معكم كل حاجة، يعني نعطيكم هكا des prix تاع عفايس اللي شفيت عليهم ولا voilà، وقعدوا معايا حتى la fin تاع la vidéo. المهم كنت صورت لكم mais ما على باليش la partie الاولى تاع la vidéo، بالك ما كنتش نصور et tout، معليش. L'essentiel واش شريت papier essuie-tout، شريت الملح، شريت deux paquets تاع الطعام، la crème fraîche، شريت الفرماج هذاك تاع Mont d'Or، شريت باطا كبيرة وقيل خلصتها 88,000، شريت ماكسون هذيك chocolat à tartiner، شريت زبدة باطا كبيرة تاع ديما وباطا كبيرة تاع ماني على جال طعام et tout ولا، وشريت fromage Tartino هذاك تاني تاع 16 حبه واقيل ولا 24 مانيش شافيه. L'essentiel شريت الجبن هذاك تاع موتزاريلا، شريت زوج هايل بزاف بنين. شريت السكر، شريت الديول هذوك البنات، قلت لكم هذا اللي شفيت ال prix تاعو، ديول شريتهم وقيلا 3 ب20,000. وتاني شريت القطايف البنات هامليك ليها، شريت هذيك تشبه القرعة تاع المايونيز، صوص تاع الكوري تاع الكاري هذيك، وشريت تاني شوية تاع ياغورت هكا يعني للسهره هذا ما كان. هنايا شريت هذاك البسكوي، يعني هكذا بسكوي باش نشرب بها القهوة تاع الصباح، هذا ماشي تاع رمضان، يعني هذوك les yaourts والاخر يعني للسهرة و bien sûr القهوة تاع الصباح. شريت تاني البنات وحدة شيدة هاي ليك هذيك complet، وشريت يعني قولوا لي شريت هذيك تلفت لي الهضره. شريت البنات l'essentiel champignons هذه، شريت باطا كبيره، شريت تاني تونه هذه، شريت باطا كبيره، شريت تاني حلوة التركي، والله اني صبت الاسم تاعها هاي ليك باطا ثاني. شريت ال maïs والبنات شريت tomate conservée هذه، tomate concentrée هذه، شريت زوج ازدهار، يعني انا موالفه نطيب غير بهاد la marque. Sinon راهم كاينين des marques واحد اخرين ملاح كيما عمور كيما جومبو بزاف يعني هايلين، و tant que انا يعني موالفه بازدهار من بكري، يعني ما في دارنا نطيبو غير بيها، alors شريتها هي. Sinon هنايا جيت نشارك معكم les épices اللي شريتهم. كنت شريت فلفل الكحال، شريت هنايا تاني. Épices تاع ال poulet هذاك، وشريت تاني تاع ال mariné، وشريت تاع السردين، وشريت تاني تاع ال mariné. شريت تاع l'importation parce que كاين تاع الجزائر، تاع l'importation خير. شريت mariné ثاني كما قلت لكم، وشريت البنات تاع الشاورما، شريت توم مرحي، وشريت العكري ولا الفلفل الحلو. Voilà، parce que نطيب يعني الفلفل الحلو، sinon العكري هذاك الحار et tout ما ندورش كامل به. هادو هما كامل les épices. والبنات مانيش شافيه هكا في la vidéo، يعني حتى جبت la boîte وعاودت قريت كامل الاسماوات تاعهم parce que vraiment ما شفيتش. L'essentiel هادو كامل les épices اللي شريتهم اللي كانوا خاصتني. Sinon حوايج واحد اخرين كيما راس الحانوت تاع الحريره، عندي راس الحانوت تاع، voilà، هذا توم مرحي. Voilà، هادو هما كامل les épices. والبنات دوك تشوفوا، يعني كانت عندي une boîte تشبه هذه تاع les cookies، هذه اللي تاع les cookies عفوا، فرغتها وحطيت فيها les épices هكا باش يقعدوا arrangés le temps لي نشري boîtes واحد اخرين تاع les épices، sinon نخليهم هكذا في les sachets et tout. عندي هذوك les boîtes تاع les épices راح نفرغ فيهم. Voilà، هنايا مريومه bien sûr راهي تشارك معايا في la vidéo. بالنسبة لمواد التنظيف، شريت الاومو، شريت هذاك الجل تاع les taches et tout تاع la machine à laver، شريت هاد ال pack تاع les lingettes. والله ما على بالي شحال خلصهم parce que الزوج هو اللي رفدهم. شريت هاد الشي تاع البنات تاع السيليكون هكا باش نغسل les baskets et tout، باش ما تخسر لكمش. تحبوا تغسلوا زربيه ولا des baskets ولا ما يتخسروا لكمش. وشريت البنات هادي شيتا هكذا تجوزوا بها على زرابه وكامل، تنحي لكم كامل عزكم الله الشعر وكامل من ال tapis، كاش تخش كاش يعني هكذا اللي ما يتنحش ب l'aspirateur كيما الشعر اعزكم الله يتنحى. شريت هذه la brosse تاني جاية تقريبا en silicone هكا، عزكم الله تاع les sanitaires. Voilà، sinon البنات ما شفيتش كامل على les prix شحال شريناهم. Voilà، حبيت نقول لكم كل حاجة ال prix تاعها. قولوا لي برك la vidéo الجاية ان شاء الله نحط لكم كامل les prix. شريت les lavettes ثلاثة هادو éponge، وشريت تاني هذاك اعزكم الله تاع la cuvette. Voilà، هذه هي. هنايا تاني شريت papier cuisson و papier film و papier aluminium، نحتاجو بزاف. شريت les sachets تاع la poubelle عزكم الله، وهذا الخل تاع ال vinaigre هذا اللي sans alcool هايل حلال 100%، نستعملو بالبزاف. شريت البنات هذا Force Express تاع الفرن سبك وكامل، وشريت هذيك البيدونه ال gris اللي راهي من اللور، جاية تاع les sanitaires والعيون وكامل وتاع ال calcaire. كنت شفتو هذا ال produit وعجبني ومزيان يعني اللي تلاقيت به. وشريت تاني هنا paquet كبيرة تاع ملح التجديد تاع la vaisselle، chaque fois نشري صغيرة وتمتم تخلص لي، alors شريت وحده كبيره. وشريت بيدونه كبيرة تاع جافل. هادو هما المشتريات، سقاموا لي 1600 وشي. و sinon عفايس واحد اخرين دوك راح نشاركهم معاكم، تاني شريتهم من تما parce que عندهم من تحت supérette والفوقه دايرين الماعن وكامل، حبيت نشارك معاكم. شريت البنات هاد les assiettes، شوفوا ال bol مع التبيسي مع هذاك الكروز مع تبسي كبير هكذا اللي نحط فيه الطعام ولا نحط فيه مثلا شطيطحه ولا. كيما راكم تشوفوا هادو يديروا 24,000 les bols. الكروز هادوك طباسة يديروا وقيلة تاني 25,000. Voilà، شوفوا ما مشي يبانوا لي les prix، l'essentiel entre 23,000 و 25,000، يعني بزاف شابين. شريت زوج كبار هكذا، وشريت هادو تاني زوج هكذا اللي نقدر ندير فيهم مثلا طعام ولا نحب ندير فيهم شطيطحة جوازات هكذا. وتاني هاد ال bol يعني هاد voilà كبير هكذا جاية comme si saladier وكامل، نحط فيها طعام تاني اللي يحب يسقي قدامه، ولا نحط فيها جوازات شطيطحة et tout هكذا. Voilà، وهنايا حاجة واحدة اخرى اللي كنت شريتها البنات، شريت هاد les torchons، شريت ثلاثة البنات ب41,000 normalement، جايين هايلين، جايين قطينه coton هكا وكبار تاني. شريت ثلاثة كما قلت لكم، جي paquet هكا ب41,000. شريت تاني هاد الطابليه، عجبتني، جاية en jean هكذا، في هاد les détails ب les fleurs وكامل، كنت خلصتها 52,000. وحاجه واحدة اخرى اللي كانت خاصتني وكنت حابة نشريها، هاد يعني كسرونه صغيرة هكذا تاع الحليب، ولا نحب ندير فيها les desserts ولا ال flan كامل، نصيب فاش ندير. Sinon هذه هي البنات، صراحة السنة شريت غير عفايس ضرورية يعني اللي كنت محتاجتهم، و service les assiettes كامل ما كنتش نشري. Sinon عندي اللي شريته العام اللي فات، mais عندي problème que فيه ال doré وما نقدرش ندخلو lave-vaisselle، alors je préfère شو نخليه غير كي يكون عندي ضياف ولا، وهذا نستعملو بشكل يومي. شريت يعني غير ليا وللزوج، sinon بناتي راهم يعني يستعملوا des assiettes هادوك يعني en plastique، parce que surtout صغيرة طيحهم يتكسروا كامل. هذه هي، شريت كما قلت لكم غير عفايس اللي مخصوصين في الدار و nécessaires. هذه هي، كل مرة يعني كنت نخرج ولا نخطف حاجه، voilà الحاجة اللي تاتيريني، ما حبيتش نزرب ونشري، parce que انا من نوع يعني نحب نشوف، يعني ما نشريش directement، نحب نشوف، parce que des fois كل حانوت يبيع ال prix وكامل prix، بالك تلقايهم غاليين، تروحي لعند حوانت اخرين تصيبيهم رخاص. Sinon هنايا تاني بالنسبة للتحضيرات تاع رمضان، كنت شمخت الحميصه. سنة ما رانيش حندير حاجة كبيره، l'essentiel الحميصه نحتاجوها في رمضان، شمختها وطيبتها تقريبا وحيد 70% ولا، ودرت لها في des sachets وارونجيتها في هادوك قلت لكم تاع الكاطو كامل وتاع الكوكيز، غسلتهم وفرغتهم وحطيت لداخلهم هكا ما تبقاليش يعني مزربعه كامل في الفريجيده. وهذه une journée واحدة اخرى البنات، غسلت الزربيه تاع الصالون، غسلتها كان نهار مشمس، وهذا النهار ديسيديت نيتوايي فيه ال salle de bain. L'essentiel ما صورت لكمش كامل les détails، حبيت برك راني وريت لكم هذاك ال produit تاع Force Express تاع مضاد للكلس، نستعملو تاع العيون وكامل على جال ال calcaire، sinon خرجوا لي العيون ما شاء الله يشعلوا. هنايا حبيت نيتوايي تاني هاد القجر، وشوفوا البنات هذاك راهي صبيغه، ماشي زعما مسخين ولا مسخين شويه، sinon هادوك اللي راكم تشوفوا صبيغه، كنت من داك هكا نحط les boîtes تاع صبيغه ولا وطلقوا لي كامل تما. درت شيفونه، درت فيها شوية تاع l'eau de javel ودرت معاه شوية تاع ايزيس وكامل، وجوزت عليهم هكذا، يعني تنقاو. Sinon هذيك الصبيغه ما حبش تخرج. بالنسبة هادو اللي ندير فيهم، voilà les dentifrices وكامل و savon liquide و savon، يعني كانوا كسروهم لي. عندي واحد القطة toujours تضل في salle de bain، à chaque fois تحب تدخل تبروسي سنانها ميلينا ولا تقول لي نبروسي سناني، طيح لي حاجة تكسرها. L'essentiel هادوك ال verres تكسروا لي، وصراحة ما كانوش كامل عاجبيني، ما فهمتش علاش شريتهم. شريتهم parce que هذاك واش لقيت موديل النهار اللي خرجت فيه. Sinon هاد المرة كانوا عجبوني بزاف هادو، راهم tendance هادو تاع البامبو. شوفوا البنات، هاي كل حاجة سنا في البامبو، يعني عفايس بزاف شابين. كنت كي خرجت للجرف كان عجبني هاد ال modèle، mais لقيته بزاف غالي، لقيته صراحة انخلعت، يعني لقيته في الجرف 350، وكي خرجت يعني في الحومة صبتو ال prix تاعو 190,000. علاش نقول لكم toujours ما تزربوش تشرو الحاجة، شوفوا منو من بالك تصيبوا des prix اقل. Sinon هذا اللي شريت عنده يبيع بزاف عفايس شابين ورخاص، عجبوني. كاينه وحده ديري فيها savon liquide، راني نوري لكم في هذه اللي كنت شريتها خطا déjà تاع البلاستيك وما سلكتش منهم، طاحت طيحتها مريم وكسرت، تكسرت سح منها كامل هذاك الماء ولات شمتة. Sinon هنايا برك كنت منيتوايا ال salle de bain قبل et tout. هنايا كي عاودت برك شريت هادو نهار واحد اخر، حبيت برك نغسلهم هكذا باش نحط فيهم كل حاجة نقية. هذه هي، كانوا عجبوني vraiment. قلت لكم في الجرف لقيتهم 350، جاوني بزاف غاليين. ما فهمتش على هذوك الحاجة اللي راهي تاع البامبو ولا البامبو هذا يزيدوا لها في ال prix. احنا كنا toujours هاد الجرف نروحوا ليه parce que نلقاو فيه des prix raisonnables، mais ما على باليش، جاب لي ربي راهم يبيعوا غالي que بلايص واحد اخرين، والله اعلم. دوك كل واحد كيفاش يبيع. l'essentiel انا شفت deux magasins تما لقيتهم 350. sinon هنايا جيت نغسلهم، نظفهم كامل، درت لهم قطعه تاع ايزيس. ما حبيتش يعني نغسلهم غير هاد المرة، sinon المرات الجايين ما نزيدش نغسلهم، sinon نغسلهم غير لداخل parce que نخاف هذاك اللوح بالمطوله وكامل يزنجر ولا يتخسر لي، نعود يعني نمسحهم على برا وهذا ما كان. voilà، جو يعني بزاف شابين وكنت نحوس عليهم وعجبوني vraiment، وكي لقيتهم بهاد ال prix يعني ما حبيتش كامل نخزر مورايا، ديتهم وهذه هي. voilà، هنا غسلتهم كامل، لقيت الحاله. قولوا لي البنات نتوما في les commentaires، ولا غير صراحة نحب كي تحطوا لي هكا des commentaires يشجعوني et tout. نحب même انتقادات، ولكن ماذا بكم انتقادات بناءه، يعني ماشي هذوك اللي يجوا يطلقوا السم تاعهم في les commentaires ويروحوا. Voilà، حطوا لي les commentaires. ما تنساوش البنات، على بالي بلي بزاف منكم يشوف la vidéo تاعي وينسى باش يدير لي هذيك ال j'aime صغيره. ما راح تدي كامل من وقتك، دير لي j'aime صغيرة هكا باش يقدروا الناس واحد اخرين يشوفوا la vidéo تاعي. قولوا لي بنات تاني الى المحتوى تاع القناة ديالي راه يعجبكم، الا حبيتوا تشوفوا عفايس واحد اخرين في القناة ديالي قولوا لي. ان شاء الله راني حابة في رمضان ولا قبل رمضان نحط لكم تحضيرات تاع رمضان. نحاول هكذا ندير عفايس خفاف صراحه، بالك ندير pâte feuilletée كيما العاده، نعصر القارص ولا ندير مركز تاع القارص، دوكا كيما يقولوا على حسب المقدور تاع الانسان. ومثلا بالك تاني نشري من قبل الدجاج ونكونجليه، ندير des recettes ونكونجليهم، parce que سمعت بلي انا كنت من قبل نخاف من الدجاج هكا كي نديرو في congélateur كامل، mais سمعت علميا انه ينصح انه الدجاج ديريه فترة مليحة في congélateur باش يتخلص كامل من هذوك الجراثيم ديالو. هاد المعلومة انا ما كنتش على بالي بها وحبيت نشاركها معكم. انا تاني كنت ما نحبش نقول بلي نشري الدجاج frais، كنت واحد الوقت ندير تاع سمانه هكذا نخبيه، mais دوكا وليت نشريه، يعني كي نحب نطيبو كامل نشريه frais ما نكونجليش. mais سمعت هذه المعلومة كما قلت لكم علميا انه الدجاج لازم يتكونجلا باش يتخلص كامل من الجراثيم تاعو. l'essentiel هنايا نعاود نولي لكم la vidéo، la routine. هنايا bien sûr راني مع هذوك تاع salle de bain ومريومه راهي تشارك معايا في la vidéo. قولوا شكون مريومه؟ بنتي تفصل عندها زوج اسماء، على بالي بلي تلف لكم، ساعات نقول لها ميلينا، ساعات نقول لها مريم. اسمها مريم ميلينا، voilà، والاخرى اسمها سانا. وهذه لان بناتي toujours نسميهم زوج اسماوات. voilà، l'essentiel هنايا شوفوا لي هادوك ال pépites هكا شحال جاو شابين. حطيت فيهم هذيك la brosse ديالي، حطيت فيها تاع الشعر، حطيت فيها تاني les brosses à dents. وهنايا كان خلاص لي برك savon liquide، درت غير داخل gel douche le temps لي نشري، ما على باليش هاد المرة كي رحت نقضي نسيت كامل. وتاني خلاص لي dentifrice. وهنا شريت تاني هادو هكذا des تقدروا ديروا فيهم des sauces ولا ديروا فيهم مايونيز، كيتشوب، des sauces هكا، sauce algérienne ولا. المهم بزاف شابين وشريتهم 15,000 للوحدة، وكاين بزاف اشكال وانواع. هنا البنات نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله يكون عجبكم. نتلاقاو في فيديو واحد اخر، مع السلامه.